بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. مما يدل على عظمة كتاب الله تعالى أنه تناول الكثير من الحقائق الكونية المبهرة، وقد أقسم الله سبحانه وتعالى بمخلوق عظيم، والله يقسم بما يشاء من خلقه. لقد احتار المفسرون في تفسير هذه الآيات الكريمة بين تفسير متعارف عليه لمعاني الكلمات عند العرب في ذلك العصر، وآخر تم اكتشافه حديثاً بمعجزة عظيمة هزت عرش العلم. مع توافق ضمني بين التفسيرين نبدأ حلقتنا. أقسم سبحانه بالسماء والطارق، وهو النجم الثاقب كما صرح به التنزيل، ويعني بالتفسير القديم الكواكب التي تطرق، أي تطلع بالليل وتختفي بالنهار، ويقال ما أتاك ليلا فهو طارق. وأما كلمة الثاقب فتعني المضيء، كأنه يثقب الظلام بضوئه فينفذ فيه. نجومها الثاقبة للظلام النافذة من هذا الحجاب الذي يستر الأشياء من خلال ضوء تلك النجوم في ظلمة الفضاء. على مر السنين بدأ العلماء باكتشاف أسرار الكون وعجائبه، فاكتشفوا المجرات وما تحويه من مئات المليارات من النجوم بأنواعها العديدة، واكتشفوا الدخان الكوني. ومن عجائب الاكتشافات الكونية ما سماه العلماء بالنجوم النيوترونية، وقد كان أول من طرح هذه الفكرة العالمان فريدز وولتر عام 1933، حيث وجدا أن هذه النجوم تتكون من جسيمات صغيرة هي النيوترونات. بدأ العلماء على مدى 40 عاماً رحلة البحث عن هذه النجوم الجذابة حتى عام 1967، حيث قاموا بمراقبة السماء لمدة طويلة، وتمكنوا من تسجيل إشارات راديوية ظنوا في البداية أنها رسالة من كائنات مجهولة، ولكن تبين أن هذه الإشارات ما هي إلا صوت لدقات منتظمة جداً. فقد سمعوا وكأن أحداً يطرق عدة طرقات كل ثانية، واكتشفوا فيما بعد أن هذه الأصوات تصدر من تلك النجوم النيوترونية، وتخيلوا بأن هذا النجم ينبض مثل قلب الإنسان، فأسموا هذه النجوم بالنوابض. ولكن تبين فيما بعد أنها تصدر أصواتاً أشبه بالطرق، فأسموها المطارق العملاقة التي تدق مثل الجرس. تدور هذه النجوم بسرعات عالية جدا، وتبلغ سرعة بعضها عدة مئات من الدورات في كل ثانية. يتولد بنتيجة دورانها حقل مغناطيسي قوي جدا يعادل 1,000 مليون ضعف الحقل المغناطيسي للأرض. إن سبب سماعنا لصوت الطرقات هو دوران هذه النجوم بسرعة هائلة حول مركز دورانها، وأيضاً يصدر إشعاعات تستطيع ثقب أي شيء يصادفها، أي أن دوران هذه النجوم يسبب الطرق والثقب. أكد العلماء أن هذه النجوم تبث أشعة عظيمة ولامعة، ففي عام 1979 سجل العلماء الشعاع الأكثر لمعاناً في السماء، وقد كان ناتجاً عن نجم نيوتروني ثاقب. فقد بث هذا النجم كمية هائلة من أشعة جاما، وهي أقوى أنواع الأشعة الثاقبة. لقد بث خلال 2/10 من الثانية كمية من الإشعاعات الثاقبة تعادل ما تبثه الشمس في 1000 سنة. إن الجسيمات الدقيقة جدا التي تطلقها هذه النجوم بكميات كبيرة أثناء تشكلها، والتي تدعى نيوترينو، تستطيع اختراق كل شيء، حتى الرصاص تستطيع اختراقه مسافة أميال عديدة دون أن يعرقلها أي شيء، وهي تخترق جسدك الآن وأنت تستمع لهذا المقطع. تصوروا أننا لو أحضرنا إبرة صغيرة جدا من هذا النجم الثاقب
فإن وزنها سيكون 200 مليون كيلوغرام. هذه الإبرة النيوترونية الثاقبة لو وضعت على الأرض لثقبتها واخترقتها بالكامل، فكيف لو أحضرنا نجماً قطره 20 كيلومتراً؟ من هنا ندرك ضخامة وعظمة هذه النجوم وأهميتها في السماء، وأنها من الآيات التي تدل على عظمة الخالق وقدرته تبارك وتعالى. ولله في خلقه شؤون. أعزائنا تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.